सामीन आशिकान मुस्तफ़ा सोनी अजीम व शान महफिल जश्न मिलाद मुस्तफ़ा जश्न मिलाद मुस्तफ़ा बरादरम मोहम्मद सलीम कोकर साहिब और उन्होंने वालिद गिरामी मोहम्मद शाकिर साहब और जिन्होंने दोस्तों मिल के महफिल सजाई मालिक कायनात इस हजूर दे पाक जिक्र दे सदके उन्होंने दोस्तों के रिज़्क़ के अंदर बरकत वसअत फराखी अता फरमावे। और बरादरम कारी मोहम्मद इमरान साहब मेरे बरादर अकबर अल्लाह बचाए।
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والسماء والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم بسم
بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا إذا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق